السلام عليكم، كنتمنى تكونوا في أحسن الأحوال وبصحة جيدة إن شاء الله مع فيديو جديد. كنتمنى ينال الإعجاب ديالكم. كنقدم لكم هنا 3 ديال المكونات اللي هما بساط للزيادة في الوزن، كتزادي طبيعيا خلال الأسبوع الأول كتلاحظي الفرق. كنحتاجو هنا الزنجلان محمر، وكنحتاجو كذلك السوجة محمرة، وكنحتاجو هنايا دانون ديال بيرلي اللي نقدروا نعوضوه بكاس ديال الحليب، ولكن من الأحسن دانون ديال بيرلي حيت هو كيساعد في الزيادة في الوزن. دانون ديال بيرلي ضروري في هاد الوصفة. المهم نطحنوا المكونات. هنا من بعد ما طحنا المكونات كناخدو هنا معلقة ديال السمسم اولا الزنجلان مطحون، معلقة كبيرة، ومعلقة كبيرة ديال الصوجة مطحونة، صافي. وكنخلطوهم مع دانون ديال بيرلي. وصفة مجربة ومضمونة 100% يا البنات، غير جربوها وما تندموش عليها، وكتزادي طبيعيا وكتزادي صحيا، يعني غنية عن التعريف، حسن من السيروات ديال الشهية وديك الشيء اللي كينفخك في اسبوع ومن بعد كتفشي غير كتوقفي كتفشي. هذا كتزادي طبيعيا الاسبوع الاول كتلاحظي النتيجة وكتلاحظي الفرق، ومن بعد يعني قد يعني كتبقى تزيدي في الوزن بطريقة اللي هي طبيعية وصحية 100%. ومني كتحصلي على الوزن اللي بغيتي تقدري توقفيها ولا تستعمليها نهاريه ونهار لا حتى توقفيها. وصفة يعني زوينة بزاف، جربوها وما تندموش عليها. هنا كنخلطوا الخليط مع بعضياتو حتى كينسجم لينا. هنا بعد ما خلطنا الخليط، المهم كنخليو هذا الوصفه هذه حتى كتختمر لينا واحد 2 ديال الساعات على الاقل. استعملناها مع 9 كناكلوها مع 11، استعملناها مع 8 ناكلوها مع 10، المهم واحد 2 ديال الساعات. المهم الا عجبتكم الوصفه ما تبخلوش عليا بلايك واشتركوا معايا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد.